وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله واتقوا الله وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله
كان عليكم رقيبا. صدق الله